اللي قاس كاع الجزائريين هذا الاسبوع، فعلا ماساه. عبد اللطيف، عبالي واش راح تقولي انت، ما نعترف لا بعيد الحب لا بوالو، mais نعطيك الكلمة quand même باش تقولها لي. لا ما فهمتش، هكا يتيري. باينة باينه، صوفي داني غلط. واش رايك ومن بعد؟ اسي لالماس، صوفي داني غلط يقول لي. لا لا، دوك يفهمك يا سيدي، عطينا la définition، يا اشرح. انا مع عيد الحب ونخرجوا نظهروا كاع الحب، كاع نخرجوا برا. Parti de l'amour. نديروا parti politique تاع الحب. انا ما نعترفش بعيد الحب. لا. نقول لك وعلاش. حب قيمة انسانيه. Parce que كل يوم. لا لا، ماشي كل يوم، الله والو. انا tout simplement c'est l'anniversaire تاع يما، donc نقول لها joyeux anniversaire، زادت le 4 février، donc راهي تشوف فينا sûrement. Donc je n'ai jamais fêté la Saint-Valentin, je fête toujours l'anniversaire تاع يما، ربي يطول في عمرها. Joyeux anniversaire، ربي يطول في عمرها. Occasion ثاني باش نقولوا لها الله يبارك، عندها سبع مسبوعه. يقولها لها في التلفزيون plus. كيفاش سبع؟ يا روح برك. معليش، en tout cas يعطيك الصحه.